دونك السلام عليكم، مرحبا بالطلبه ديال بروميير اني في الدوزيام سيمستر بالنسبه للموديل اناليز 2. الوغ الاخوان، قبل ما نكملوا الشابيتر ديالنا ديال لي زانتيغرال جينيراليزي، دونك بغيتكم كاملين تمشيو لاشين الثانيه اللي هي بروف فيزيك 2 اللي تلاح فيها واحد لا فيديو ديال ريزيمي على قبل الالكتروستاتيك. دونك حاولت نسق مع البروف محسن اللي لاح لكم هاد لا فيديو باش نحاولوا افونسيو بالنسبه للكور ديالنا. دونك دابا نكملوا بالنسبه ليزانتيغرال جينيراليزي. الوغ شنو قرينا بالنسبه للفيديو اللي فات؟ لقينا باللي الفرق بين لي زانتيغرال جينيراليزي و لي زانتيغرال سامبل هو في لي بورن. هنايا في لي زانتيغرال جينيراليزي كيكون عندنا واحد المشكل، واحد البروبليم في لي بورن، يا اما كيكون عندنا في احد ديال لي بورن يا اما كيكون عندنا بروبليم فيهم بجوج. وقلنا الا كان عندنا البروبليم في واحد الحد، واحد البورن واحد، دونك شنو كنديرو؟ كنحاولوا نديروه على شكل هاد لي كريتير هادي، يعني كنحاولوه على شكل ليميت. عاده كنحاولوا اشنا هو نخدموا الانتيغرال ديالنا. دونك دابا غنحاولوا نعطيكم واحد التكنيك في الحاله الا كان عندنا البروبليم بالنسبه لي دو بورن، وهاد الحاله هي اللي ما هضرناش عليها، دونك غنحاولوا نتريتيوها في هاد لا فيديو هذا. دابا مثلا عندنا واحد الانتيغرال على هاد الشكل هذا ا بي بصفه عامه اف دو اكس دي دو اكس. دونك مثلا عاد بالنسبه لهاد التكنيك الله يرضي عليك اش كتقول لينا سيدي كيكون عندنا واحد الانتيغرال كيف ما موالفين، اللي هو الانتيغرال دو ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس. غير هاد المره كيكون عندنا البروبليم فاش في ا في البورن ا اي بي. شنو كيعني اننا عندنا البروبليم في ا و بي؟ يعني ما عندهمش واحد ليماج، يعني بجوجهم خارجين على الدومين ديالنا. دونك في هاد الحاله كنحاول نخدم بهاد التكنيك هذا اللي كيقول لي كنحاول شنو هو نفكك داك الانتيغرال ديالي لدو انتيغرال. دونك كيوليو على هاد الشكل هذا دو انتيغرال. وشنو كندير؟ كنحاول ندخل واحد العدد اللي كينتمي لهاد المجال، مثلا سي. دونك انا حاولت، دونك il existe سي ابارتيان المجال ديالنا ا بي. دونك شنو كنديرو؟ دونك ملي كنفكو داك الانتيغرال كيولي عندنا كل انتيغرال بوحدو فيه بروبليم. يعني هنا مثلا هذا الانتيغرال سميتو اي وهذا جي، دونك هذا فيه بروبليم، كيبقى فيه بروبليم واحد، وهذا تا هو كيبقى فيه بروبليم واحد، وهذا هو المبتغى ديالنا. دونك هاد السي ما كيكونش فيه بروبليم. متفقين حيت كيكون داخل لاش لهاد الدومين، لهاد المجال ديالنا اللي هو ا بي. دونك هذه هي التكنيك، دونك نحاولوا نستعملوها في واحد ليكزارسيس باش تزيدوا تفهموا اكثر. وقبل ما نخدموا هاد ليكزارسيس ديالنا بغيت غير نقول لكم باللي ملي غنطيحوا في لوكا اننا غيولوا عندنا دو انتيغرال، يعني واحد يقدر يخرج كونفيرج والثاني كونفيرج، ولا يقدر يكون واحد كونفيرج والاخر ديفيرج. دونك هنا بغيتك تركز معايا مزيان. دونك شوف معايا دابا في الحاله اللي غيخرج لينا مثلا اي كونفيرج والاخر يخرج لينا مثلا حتى هو كونفيرج اللي هو جي، اش كنقولوا في هذه الحاله؟ دونك هادو هما القواعد اللي غنقدروا نطيحوا فيهم. في هذه الحاله سيدي كيقول لي بلي الانتيغرال ديالنا اوتوماتيكمون غيكون كونفيرج. وفي الحاله اللي غيكون عندنا اي مثلا ديفيرج ولا جي كونفيرج، في هذه الحاله الشيء اوتوماتيكمون كيكون واحد انتيغرال واحد من هاد الجوج ديفيرج، اوتوماتيكمون كتقول ليه بلي الانتيغرال ديالك غيخرج ديفيرج. متفقين؟ دونك مثلا اي كونفيرج الاخر يكون مثلا ديفيرج. دونك اون فان دو كونت اوتوماتيكمون غيخرج لنا الانتيغرال ديالنا ديفيرج. دونك هادو هما القواعد اللي غتقدر تحتاجهم باش تخرج اي انتيغرال لقيتي فيه بروبليم في لي دو بور. وبالنسبه لي زيكريتير غندخلوا لهم في الفيديو الجاي، ولا نقدروا نديروهم اليوم في هاد لا فيديو نيش، اللي هما دو كومباريزون كاينين 4 ولا ما عرفتش 5. دونك كومباريزون كاين ليكيفالونس وكاين رايمان وكاين كوشي وصافي، هادو والميثود ديريكت ديالنا. دونك كاينين 5. متفقين؟ دونك غنحاولوا نتريتيهم تما في هاد لا فيديو ولا في الفيديو الجاي الا قدرنا. دونك ناخذ واحد ليكزارسيس. دونك مثلا عطاوه لك على هاد الشكل هذا الانتيغرال ديالاش مناش مثلا من واحد حتى لاش حتى لبليس لانفيني ديال واحد سيغ اكس الين دو اكس دي دو اكس. دونك اول حاجه، اول ايطاب كنديرو ولا اول كونديسيون، كنحاولوا شنو هو نعرفوا لي بروبليم فاش عندنا في اش من باغ.
دونك هادي اول حاجه. الا لاحظتي شنو هو كنديرو، كنبداو نعوضو بهاد لي بورن ونشوفو فين كاين البروبليم. قلنا لانفيني توجور فيها البروبليم. دونك دابا نشوفو هاد واحد. الا عوضنا في لا فونكسيون ديالنا بواحد غتعطينا واحد سيغ الين ديال واحد اللي هو زيرو، اللي هو شنو هو شكل غير محدد. دونك شنو هو يعني واحد تا هو فيه البروبليم. دونك اون فان دو كونت اون بروبليم فاش في لانفيني وفاش اي فاش في واحد. دونك لي دو بروبليم لقينا فيهم مشكل. دونك هنايا في هاد الحاله هي فين كنستعملوا هاد التكنيك هذا اللي غنحاولوا نفرقوا شنو هو. نفرقوا هاد الانتجرال ديالنا لدو انتجرال. يعني حنا مثلا ناخذ شي عدد كينتمي لهاد المجال من واحد حتى لبليس لانفيني، اللي هو مثلا جوج ثلاثة اللي خديتي. ناخذ مثلا جوج ونفرقوا الانتجرال ديالنا. دونك كا ديالنا اش غيولي كيساوي. دونك هاد الانتجرال نشدو غنفرقو. دونك غيولي عندنا الانتجرال من واحد حتى لداك العدد اللي دخلتي، اللي كينتمي لهاد المجال اللي هو قلنا جوج. ياك هكا كنديرو واحد سيغ اكس الين دو اكس اللي هي لا فونكسيون ديالنا دي دو اكس زائد. دونك غنحاولو نبداو عاوتاني من داك العدد اللي دخلنا حتى لحد الاخر لي بورن الاخر اللي هو لانفين، حتى لاش حتى بليس لانفين. متفقين؟ الفونكسيون ديالنا بطبيعة الحال هي واحد سيغ اكس الين دو اكس دي دو اكس. دونك الا لاحظتي شنو كيولي عندنا، كيوليو عندنا دو زانتيغرال اللي هو هذا هو اي وهذا غنسميوه جي. وغنحاولوا كل انتيغرال من هاد لي زانتيغرال نحاولوا نلقاو ليه نشوفوه اش كيساوي، واش كونفيرج ولا ديفيرج. الا لقيتي اي كونفيرج والجي كونفيرج اوتوماتيكمون كنطبقوا هاد القواعد كنقولوا كونفيرج. لقينا شي واحد فيهم ديفيرج ما تكملش. اين فوا تلقى شي واحد فيهم ديفيرج نيشان نقول لهم دو الانتيغرال ديالنا كا راه ديفيرج. دونك متفقين؟ اي ديالنا تولي كتساوي الانتيغرال دو 1 ا 2 ديال من ديال واحد سيغ اكس الين ديال اكس دي دو اكس. دونك الا ما قسمتيش الخدمه عمرها تخرج لك. دونك شنو كتساوي. دونك هنايا غنحاولوا شنو نديرو، نردو داك البورن اللي فيه البروبليم غنردو على شكل ليميت ونديرو واحد الشونجمون يولي سميتو تي. دونك فين ولي عندنا فيه البروبليم هو الواحد. دونك غنكتبو على شكل لي كريتير الثانيه اللي هي ديال لا ليميت. دونك اش غيولي لا ليميت ديال من مثلا الفاريابل نعتبروه هو تي طومبيغ 1. دونك كنحاولو نحيدو داك البروبليم اللي هو تي جيسكا 2 ديال من. دونك هاد واحد سيغ اكس ردوها الفوق، ولا حنا عارفين بلي واحد سيغ اكس هي الشقاق ديال الان، ولكن نمشيو بشويه. واحد سيغ اكس سيغ الان ديال من ديال اكس دي دو اكس. وهادي شنا هي واحد سيغ اكس راه هي نفسها الشقاق ديال من ديال الان ديال اكس بريم. متفقين؟ دونك في هاد الحاله شنو غنطبقو. عندنا سي ديال الفوق اي بريم سيغ اي، شنو كنديرو هي الاعلان ديال اي. دونك لا ليميت طون تي طومبيغ 1 ديال من ديال نديرو البريميتيف نيشان. وشنو هو هي الاعلان ديال الفالور ابسولي ديال اي، و اي عندنا هنا في هاد الحاله هي الاعلان. دونك ضروري نديرو الفالور ابسولي، الا ما درتيهاش عندك خطا. دونك الاعلان ديال من ديال اكس بطبيعة الحال لي بورن عندنا من جوج حتى لتي. مني كنوصلو هنايا كيبقى لينا نبداو نعوضو. يلا نعوضو المرة الأولى بالجوج ونعوضو المرة الثانية بالتي، وعادة نشرو داك لا ليميت ديالنا بالنسبة للتي. فيما نلقاو التي نعوضوها بواحد. دونك اش تبقى عندنا كتساوي لا ليميت دو تي طومبيغ 1 نعوضو. يلا نعوضو المرة الأولى بجوج تعطينا هي الالين ديال الفالور ابسولي ديال الالين ديال من ديال جوج ناقص نعوضو دابا بتي هي الالين ديال الفالور ابسولي ديال الالين ديال من ديال تي. وهنا بغيتك تعرف واحد الحاجه. دونك دابا غنخرجو هاد الالين من ليميت حيتاش كونستانت. دونك الالين ديال من ديال الفالور ابسولي ديال الالين 2 ياك ناقص وندخلو الليميت ديالنا هي لا ليميت دو تي طومبيغ 1 ديال من ديال الالين ديال الفالور ابسولي ديال الالين ديال تي. وكلنا عارفين باللي ملي غنعوضو بواحد غتعطينا هي الين ديال واحد اللي هي الزيرو. دونك اش تبقى عندنا لداخل غتبقى الين ديال زيرو ياك.
دونك هنا خاصك تكون عارف. دونك هنا تخرج لينا لا ليميت ديال تي دومبير وغتبقى لينا هنايا الوسط الالين ديال من ديال زيرو، حيت غنعوضو بواحد. دونك هاد زيرو خصنا نعرفو هو زيرو بليس ولا زيرو موان. اوتوماتيكمون لاش غنمشيو فين عندنا البروبليم. عندنا البروبليم جهة واحد. دونك هنايا نديرو المجال ديالنا غيكون هو مناش من جوج من واحد اللي هو غيكون خارج واحد حتى لاش حتى جوج اللي لداخل. متفقين؟ وهاد واحد لاشي جا على جهة اليسار. دونك ملي كيكون في اليسار كنديرو موان، كون جانا في جهة اليمين نديرو بليس. دونك هاد لا ليميت هذا كيعطينا شنو هو موان لانفيني، ياك؟ دونك نعاودو بموان لانفيني. اش تبقى لينا؟ هي الين ديال فالور ابسولي ديال الين دو ناقص الموان مع الموان تولي بليس. دونك اش تولي بليس لانفيني. دونك اوتوماتيكمون هاد l'intégral ديالنا غيخرج لنا بليس لانفيني. دونك n'appartient pas à R. يعني هاد l'intégral كيدير ديفيرج. واش قلنا على حساب دوك القواعد اللي قرينا اوتوماتيكمون الا خرج لينا واحد فيهم ديفيرج دونك نيشان كنا نقولوا ليه دو راه l'intégral ديالنا كا راه ديفيرج. دونك كاين اللي كيزيد يحسب، دونك ما مطلوبش منك تزيد تحسب. دو l'intégral ديالنا كا اي كيدير ديفيرج. اتونسيون. دونك الا خرج لك واحد فيهم ديفيرج ما تكملش، نيشان كتب ليه بلي راه ديفيرج وعندك الجواب صحيح. متفقين؟ حيت غتضيع غير الوقت، انت عندك غير ساعه في ليكزامان. دونك غيبقى لك شنو هو لي زيكواسيون، باقي لك لي زانتيغرال سامبل اللي كنتي ما درتيهمش. دونك في اتونسيون في هاد القضيه هادي. دونك نحاولوا نديرو اوتر اكزامبل. ناخدو واحد لوتر اكزامبل، مثلا هنايا ناخدو جي مثلا كتساوي لنا مثلا شي لانتيغرال من زيرو حتى لبليس لانفيني ديال الطونجونت، هو اللي باقي ما خدمناش طونجونت ديال اكس باش ندوزو لي كريتير دي دو اكس. متفقين؟ دونك بالنسبه لهاد لانتيغرال نشوفو تا هو كي غنديرو تتعاملوا معاه. دونك لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.